السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ça va؟ راني ça va الحمد لله. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا راني الحمد لله. الفيديو تاع اليوم درتها لكم، كملت الدار، bon الصاله كملتها mais pas vraiment، باقي لي بزاف صوالح نزيد نشريهم، mais j'ai commandé النص والنص راني نقارع. راكم عارفين كلشي راه غالي، قلت زعما نبدا غير بشوية بشوية ونبدل. voilà البنات، اليوم غادي نفرش ال canapé وكاع، نمونتي ال canapé مع الراجل تاعي، نقي التواقي، نلصق les ors وكلشي وكلشي. voilà نجيب ال tapis و voilà، نخليكم تشوفوا، ما تزابوش بزاف ونقول لكم ابقاو معايا. voilà البنات، راني دخلت البيت. هذه هي الطابله اللي راهي عجبتني، فيها ال blanc على حسب les ors les rideaux كاع، وفيها هذاك le شغل marron clair تاع على حسب ال meuble télé. voilà دير 99 اورو. شوفوا كي جاي شابه، وهو هادو في زوج، هادو اللي حداها الصغيرة. ودروك البنات جيت les tapis، هادي عجبوني، هادو جايين صغار يدخلوا في ال machine يغسلوا، بصح بانوا لي بلي صغار بزاف ما يجوش غاية. voilà sinon كاين هادو يديروا 119 اورو، بصح هادو انا ما يليقليش parce que يتوسخوا مع les enfants، impossible. هادو تاني 119 اورو. دوك نشوف من هي الا كاينه حاجة واحدة اخرى ما نعرف، دوك نشوف ونديكم معايا نوريكم معايا. ايوا البنات، هاني الوقيله لقيت ال tapis اللي عجبني. voilà فيه le marron foncé على حسب le canapé وكاع وال blanc. Voilà je crois ندي هذا. ودروك البنات انا نمونطو في ال canapé. Voilà هادو les accoudoirs تاوعه، شوفوا راه كاع مديمونتي. Voilà نعاون في الراجل نشد له كاع باش يمونتيه. Voilà ماشي واعر المونتاج تاعها، بالخف هو قال لي ساهل. Voilà راني نمونطو فيه. Voilà البنات، دروك راني نغسل في التواقي، ça y est مونطينا ال canapé وكاع. دروك راني نغسل في التواقي باش نلصق les rideaux تاوعي. Voilà التواقي انا نغسلهم شغل نرغويهم الاولى بالحبل وكاع، ومن بعد نديرهم هذاك شغل بهذا باش الوسخ يطير، الغبرة وكاع تطير bien comme il faut. Voilà bon نديرو من الداخل ومن برا، ومن بعد ندير لهم بالمحامي و un chiffon والخل، le vinaigre blanc، الخل الابيض ينقي يردهم يبريو البنات، يردهم vraiment يبريو. Voilà البنات دوك نقيو كاع ونعاود نولي لكم، ابقاو معايا. عاود وليتكم باش نقول لكم النتيجة ماشي النهائية، parce que مازال باقي صوالح ما جاونيش، كيما هذيك la table basse كيما شفتوا في la vidéo اللي مازال ما توصل، قالوا لي حتى من على سيمانه ولا. Bon ها هو ال canapé اللي شريته، وليت نوض ولدي هنا. هذا هو ال canapé، هذوك les coussins تاوعه معاه، ماشي انا شريتهم وحدهم. Voilà bon هذا هو ال canapé marron، جاي la matière تاعه اللي vraiment super bien، جاي كتان كشغل تاع daim، mais c'est pas du daim، mais زعما كشغل daim هكا. Voilà voilà. Alors le canapé البنات شريته 750 اورو، وهو كان يدير 1080، 1079، نقولوا 1080، كان moins 30%، alors شريته 750. Franchement كي نشوفها في الشتا في ال magasin عجبني، بصح كي شتا في الدار عجبني plus. Voilà البنات، واخا الوليد. وهذا هو ال tapis اللي شريته تاني، كان moins 20%. شوفوا البنات، فيه ال marron foncé وفيه على حسب ال canapé، وفيه هكا c'est pas blanc، c'est blanc cassé هكا في الوسط، هذيك المثلث على حسب ال meuble télé. Voilà، هذا هو كما قلت لكم، شفته 80، 79 اورو 99، غنقولوا 80 اورو. و les rideaux هادو هما اللي شريتهم من L'Incroyable كما وريت لكم. ها مالا هادو هما les rideaux، شريتهم 16 اورو الواحد. هنا درت زوج كما راكم تشوفوا، درت زوج parce que الطاقة كبيره، وهنا درت غير واحد parce que الطاقة صغيره. Bon، ما راش ما جبدتش غير الاولاد جبدوه لي. Voilà، après ان شاء الله في المشتا كي يبرد الحال نزيد معاهم زوج من واحد من وواحد من على حسب تاع الشتاء، على حسب le canapé ان شاء الله. Voilà، شوفوا les coussins، فيهم ال marron، ال blanc، ال vert. Voilà، كيما قلت لكم coussin مع ال canapé، ما شريتهمش وحدهم. Voilà، ودروك كاين ال meuble télé. Bon، باقي غير ال poignée يديره لي. Voilà، هذا جاي هكا تاع لوح في ال blanc. Voilà، هذا شريته 119 اورو، ثاني كاين يدير moins 30%. Voilà، هذه هي البنات. Bon، وهنايا la table، par contre la table اللي فيه غادي نقول لكم، هذا شريته غير البارح. نزيد معاه une bougie marron، ما لقيتش marron، نزيد نحوس كيشوفوا راهم la mode، هاد هكا تاع اللوح وكاع راهم la mode. Voilà، هذا شريته 9 اورو، هاد السني شغل سني، وهذا شريته 5 اورو، وهذا 2 اورو اكسيون. وهذا شريته من L'Incroyable. Voilà، طابله parce que كحلة درت معاها une nappe blanche، mais après la table هادي والكراسه غادي نعاود نبدل الكراسة parce que ما جاونيش غاية، ما عجبونيش في الحطه، ما عجبونيش parce que جايين تاع كوزينه ماشي تاع صالون، sont pas ماشي هميين كيما يقول لك، الكوزينة يجو شابين. Alors شنو غادي ندير؟ غادي هذيك la table اللي راه في الكوزينة غادي نقيسها ونشري petite table تاع la cuisine وندير معاها les chaises ونكوموندي les chaises واحد اخرين ان شاء الله marron الى لقيت على حساب ال canapé. Voilà البنات، هذه هي. Sinon voilà، نوري لكم هكا، شوفوا شوفوا شوفوا، راهي طالعه، شوفوا دوك تنقلب. Voilà، ها نشوفكم هكا. لهي درت هذيك بسبب je crois نعاود نردها لهيه، وهذيك اللي لهيها نعاود نردها هنا. دوك نشوف. Voilà، هكا باش تشوفوا. Voilà، هذه هي خرجت لي ديك البنتوره اللي حطيتها exprès باش نوري لكم parce que سقساوني بزاف البنات على البنتوره هذه. Bon، هذه la table اللي كانت عندي قديمة بصح تاني غادي نقيسها قال غير جوني خليتها en cas où غير جوني طوابل جدد، خفت لي يطولوا ولا يقول لكم، ما قالوا لي une semaine، خفت لي من بعد نقعد في شهر. قلت نشوف الى الاخر نديباني بها. شوفوا بنتي، هذه البنتوره، وهذه البنتوره البنات اللي سقساوني عليها، c'est البنتوره تاع الماء كيما نقولوا. Voilà، شراها الراجل من كاستوراما سقسيته. Voilà، هاي لا تنشف في 2 heures، انا نشفت لي في ساعتين، ساعتين نشفت. Voilà، هاتي هنا انتي هاتي. Voilà، هادي شراها 70 اورو من كاستوراما، mais vraiment elle est bien، فيها 10 لتر. Voilà، 10 لتر من كاستوراما، 70 اورو، mais elle est bien، c'est la peinture à eau. Voilà، ها نشوفوا الحيطان خرجوا vraiment شابين، خرجوا بيضين شابين وسهلة وتنشف بالخف surtout. Voilà، هذه هي البنات. Sinon هذه هي la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. نقول لكم تهلاو في روحكم وقعوا la prochaine vidéo ان شاء الله. نقول لكم ما تنساونيش بال partage وبال j'aime و la petite cloche، ونشكركم بزاف بزاف على les commentaires اللي تخلوهم لي شابين. نشكركم vraiment بزاف، merci beaucoup. و pour في la prochaine vidéo ان شاء الله راني نجاوبكم على الاسئلة سالتوهم لي على الخدمه، نقول لكم كي درت وكل شيء، اللي زعما اللي راه intéressé يكون يخدم كيفي animatrice في l'école ولا في ال centre aéré ولا. Voilà، هذه هي البنات. Voilà، قولوا لي رايكم. كيما قلت لكم الكراسة غادي نبدلهم، ما مازال طابله تانيك، c'est juste pour dépanner. غادي هي انا قلت نبدل غير ال canapé، لقيت روحي نبدل في كلشي. Ça commence toujours comme ça de toute façon. Voilà، هذه هي البنات، نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله، وتهلاو في رواحكم، وندير لكم un gros bisou. Merci encore pour vos commentaires. Allez، بسلامه.